السلام عليكم، شلونكم شباب؟ بنات، اكيد اتمنى تكونون بخير. وياكم ابو بكر. طبعا كنت احكي ويا براق قبل شويه، قال لي اليوم السؤال طلع كله crossover، ما بي serial. قلت له حبيبي شنو المشكلة كانت؟ قال لي كلها crossover. okay، يقول سويت له rep، سويت له static، ما رهمت عندي، هم ياخذ زين. صحته يقول لي ربطك صحيح، بس هذا loop داخلي دا يصير، ال loopback دا يحكوا لي broadcast دا يصير، اللي احنا دائما كنا نقول نخلص من عندها عن طريق ال subnetting. ف هسه انا راح اسوي قدامكم الشغل اللي سويناه ذاك اليوم اذا تذكرون، حتى نحل هاي المشكلة ونشوفها. شوفوا هنا انا مسوي ال serial، زين، ما عليكم بهاي المشكلة من الدوخه، عليكم باللي شوية من هنا. زين، للي يحب يعرف يعني ايش صاير هنا، حتى خلي يكون فيديو شوية تشجيع لكم. شو مسوي اني؟ مسوي شبكات 3G وسنترال يمه، وهذا احنا خلونا شغلنا يكون هنا محصور بين هال 3 راوتر، والشغل دا يصير هنا. راح ابلش اني اشيل السيريالات. زين، بس نشيك ال slot، يرادنا fast ethernet، همين نجيب له. عيني امي، نعم، ثواني خليني اشوف المشكلة. نكمل شباب، اسف جدا بس تعرفون هيدي امي. نشوف الراوتر هذا، طبعا شوية تتحملون لازم. fast ethernet شغلة. انا اللي راح اسويه هسه راح اسوي crossover، نشوف شنو المشكلة اللي تصير. زين، حتى نحل كل المشكلة، يعني ما اريد دائما توقعون بأي مشكلة. الراوتر مشتغل، راح نجي هذا ال wire ال crossover. زين، شوفوا copper crossover، fast ethernet، fast ethernet crossover، fast ethernet، fast ethernet. خلينا نقول هاي هذا، يعني ما راح اسوي فد شي عملاق. مهم هذا ال fast ethernet اللي 01، ال gateway شنو هي؟ احنا كنا نخلي gateway 1 1 0 0. يا بشتغل 192 168 1 1 tab، وقلنا هذا الايثرنت 1040، هاي شبكة خاصة للراوتر حتى يسوي routing. ف fast ethernet كيف كن 4 0 بال1 0 4 0 اشتغل 192 168 4 2، وهذا 1 0 configuration fast ethernet 1 0. زين، 192 168، يمكن راح تعال غلط. واو، 1 0، 1 0 4 0، هذا صاير واحد فوق الثاني. 192 68 4 overlap، اكيد overlap، overlap، yes، عرفت. 1 1 4 0، آسف جدا، اعتذر منك. 192، تمام، اشتغل عندي. هذا ال fast ethernet 0 0، هي ايش قد الشبكة مالتي هنا؟ 2 0 2 0 0، اشتغل 192 168. 2 1، مو هي 2، هاي 2. اسف جدا طبعا شباب، انا مريض، زين، فعذروني شوية. عندنا هذا قد هذا 4 0 ويا 1 0، 4 0 على الشبكة 5، 4 0 هلا 5. مثل ما أنا لو العالم كله يتغير ابقى رابح عمري ما اخسر، لاني وافي وهذا كافي، وعلى كل الناس لا حشا ما تكبر، انا عارف طبعي كويس، من يقيني ما هو رخيص، لو اكفي على نفسي طيبي يزيد ولا عمره في يوم ينقص، ما همني من ظلم. 4 0 و4 0 سوا صار هنا الظاهر، يمكن 4 0 يا 4 0 192 168 4. 192 68 6. هذا الشيت 4 اشتغل. 192 168 6 4. بذيك حالة نكون كملنا شنو؟ كملنا الربط، بس شنو عندنا مشكلة؟ عندنا هنا ماكو routing، هنا اكو، هنا ماكو. هسه نشوف شنو المشكلة، شلون نحلها. شوفوا ولا هسه نسوي routing بيناتهم. قلت لكم ال RIP هو هذا group. انا اتمنى عندي درس IP ات، اتمنى تشوفوه وتفتهمون. 192 65 1 0 192 65 2 0. تمام، ال routing نسوي. هذا أنا زين. تمام، هسه احنا بس نسوي، شوفوا على ما تأخركم، باعوا شلون صار routing. بقى الراوتر الأخير خليه أكمله، ما ليش يخلي شغله ناقص، زين، حتى كل شي يصير تمام ويخلص يرتاح. هذا أنا شغلني شوية سلواس. 2 1 0. أنا زي أنا لو العالم كله يتغير أبقى عمري ما أخسر، لأني وافي هذا كافي، وعلى كل الناس لا حشا ما. شباب هيك بهالحالة نكون كملناه، يعني كملنا حتى ال routing بيناتهم. احنا كانت الفكرة مالتنا بس نسوي ping لل DNS server حتى يسوي لنا web server. فلو اجي من هنا يابا ping PING 192 مو 192 168 3 ليش 3 كذا 3 1. باعوا اكو request منه، بس خلي اشيك شنو كنا مسوينه بال service HTTP B code dot HTML. okay، هنا سوينا service DNS B code dot com. بس نحاول قدر المستطاع. www.pico.com/pico.html. هيجي خلينا ننتظر. Go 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 go. باعوا جاب لي اياه. شفتوا شباب؟ يعني الشغله كلش بسيطه، يعني ما يراد اي شيء. فانا احب اشوفكم فد شيء. تشوفون هذا الجهاز، هذا access point. هاي شلون ال NanoStation فوق عندنا بالبيت. شوف هسه انا هاي الحاسبه مو مربوطه بشيء، كأنك wireless. خلينا نجرب والله. تفتح لنا الموقع www.pico.com/pico. خلينا ننتظر شوي. هاي طبعا اكو loopback وشو اسمه broadcasting دا يصير. طبعا هاي كل المشاكل تنحل، هذا التاخير اللي يصير ينحل عن طريق ال subnetting اذا تتذكرون ال 255 255 255. شفتوا شلون جاب لي الموقع؟ اتمنى تستفادون من هذا الفيديو وتعرفون انه ماكو فرق، انه ال channel سواء crossover سواء سويناه serial هو ينقل لي packet، يعني هو ما له علاقه، هو شغلته، هو يعتمد شغلته اول وتالي انه ينقل لي بيانات، سواء serial كان crossover، ethernet، optical fiber، كله نفس الشيء. اتمنى تستفادون من هذا الفيديو، وهذا الفيديو البراق حبيبي، وان شاء الله تستفادون من عنده. مع السلامه، اخوكم ابو بكر الشجيري.